السلام عليكم شباب، وياكم محمد علي من قناة MA Gaming. اليوم مثل ما دا تشوفون فيديو جديد ماين كرافت ناس. مثل ما دا تشوفون شنو الغريب الشيء بقريتي، مثل ما دا تشوفون الشيء الغريب اللي هو بقريتي، العامل صاير بربري يا شباب. طبعا اغرب شيء شفته ب Clash of Clans هو العامل يصير بربري. طبعا اذا تضغطون على بيت العامل تقول له ملاحظة، يقول لك هاي على اليوتيوب تباوعه، بس ما طلع حتى توافقوا طبعا نشر وقناة يجي copyright او شيء. وطبعا مثلا اذا نزيل مثلا اي شجرة يجي العامل يشتغل، مثل ما دا قصدي مو العامل يا العامل، قصدي البربري. مثل ما دا تشوفون يا شباب بربري دا يوخر شو اسمه. اول شيء يا شباب خلينا نوخر مثلا هاي الشغلة ثانية يا شباب. مثل ما دا اشوف بربري دا يشتغل بربري يا شباب. طبعا ما ادري ليش الشركة سوت هيجي، بس يعني اضافة يعني حلوة. طبعا هاي القرية مو قريتي، قرية اخوي، بس موبايل يعني ما اقدر حاليا اصور فيه، بس قرية اخوي مثل ما دا تشوفوها دا سويت فيها. لا تنسوا ال like والاشتراك. وطبعا انا رديت اسوي هجمة وياكم هجم، بس القرية مو قريتي واتعسر اسوي يعني. طبعا لنا جابكم like واشتركوا بالقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.